السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسعد الله مساءكم عشاق الحسون والكنار بكل خير. أتمنى أن يكون الجميع بخير، ويوم جمعة مبارك ونحن معاكم من جديد. ويعني أنا سعيد جدا أني أكون معاكم موجود حتى إن شاء الله نتناقش في موضوع في غاية الأهمية. طبعا إخواننا الأعزاء، راح يكون موضوعنا اليوم موضوع إحنا تحدثنا عنه في السابق، ألا وهو موضوع الميجا بكتيريا. الميجا بكتيريا يعني هذا الاسم المغلوط علميا. يعني كلمة ميجا بكتيريا خطأ أن تطلق على هذا المرض، ولكن يعني صار مرض متعارف عليه أنه ميجا بكتيريا، لاعتقاد البعض بأن يعني السبب المؤدي إلى هذا المرض هي البكتيريا، مع العلم أن السبب هو الفطريات هي الاسم العلمي لهذا المرض. يعني مسببات هذا المرض هي الفطريات. إخواني الأعزاء، كيف تنشأ الفطريات في الأمعاء؟ هلأ الفطريات يعني بتجد المكان أو الملاذ الآمن في الأمعاء حتى تتكون وتتطور بشكل ملحوظ، مما يؤدي إلى مرض يسمى بالميجا بكتيريا. فالفطريات هاي كيف تنشأ؟ بتنشأ عن طريق أما يعني تلوث العلف بشكل خاص، أو زيادة نسبة الرطوبة في الأمعاء، أو ممكن أن تكون حتى عن طريق العدوى. أما بالنسبة لموضوع العدوى فهذا الموضوع لن يتطرق إليه إلا أنا يعني اليوم، لأنه لم يكن معروف في السابق. طبعا إخواننا الأعزاء، بالنسبة لموضوع العدوى، يعني في السابق كنا نتحدث إحنا ونحكي إنه الميجا بكتيريا، يعني ما كنا نحدد إنه افصل الطير المصاب بالميجا بكتيريا عن باقي الطيور، أو إنه يعني كانت في مشكلة. ولكن الذي يعني ثبت علميا 100%، الفيديو الفرخ يعني نزلوه الإخوان قبل قليل، يثبت إنه الميجا بكتيريا يعني قد تصيب بالعدوى. طبعا إخواننا الأعزاء، إحنا بدنا نحكي كمان عن الوقاية من هذا المرض. وللعلم الميجا بكتيريا من أخطر الأمراض اللي ممكن إنها تصيب الطيور. يعني ممكن نحكي عن كوكسيديا سهل علاجها، أما بالنسبة للميجا بكتيريا فالميجا بكتيريا من أخطر الأمراض التي قد تواجه الطيور بشكل عام. طبعا تكون نسبة إصابة الطير بالميجا بكتيريا بالعدوى يعني حسب مناعة هذا الطير. هلا بالنسبة للفراخ، ويعني من المعروف انه دائما وابدا الفراخ حديثة الفقس بتكون مناعتها ضعيفة. اما ممكن انه يكون الذكر مصاب او الانثى مصابة، يعني عن طريق مثلا اللي احنا بنعرف انه الذكر والانثى في حالة التزاوج يعني بقوموا في التباوس وبزق بعضهم البعض. فنحكي انه ممكن تكون نسبة اصابة الميجا بكتيريا بالعدوى بالكبار بالذات بتكون نسبة ضئيلة، والسبب انه بتكون مناعة الكبار دائما اكبر من مناعة الفراخ. طبعا ليش مرض الميجا بكتيريا من اخطر الامراض؟ أول شيء مرض الميجا بكتيريا يعني قد يستغرق وقت الشفاء لمدة تزيد عن شهر، يعني حسب تطور الحالة. هناك حالات يعني ممكن شهر كامل، يعني حتى وإحنا نعالج فيها ومش ممكن ما نتوصلش لعلاج 100%. طبعا بيعتمد هذا الشيء على قوة الفطر أو قوة الفطريات في أمعاء الطير. هاي شغلة ثانية، الكشف المبكر عن حالة الميجا بكتيريا برضو بيلعب دور في علاج الميجا بكتيريا. طبعا اخواننا الاعزاء، هلا احنا في البداية لازم يعني نتحدث عن الوقاية من هذا المرض الخطير او المرض الفتاك. دائما وابدا يعني كلمة الوقاية، يعني مجرد انه الانسان يسمع كلمة وقاية بده يعرف انه الوقاية معناها النظافة والابتعاد عن المكان الموبوء. يعني المكان اللي فيه وباء احنا بنبتعد عنه. هلا احنا الوقاية بالنسبة للطيور بتكمن اول شيء في النظافة التامة 100%، والتعقيم 100%. كذلك الامر عدم الاختلاط بالطيور المصابة، سواء عن طريق صاحب هذه الطيور او دمج الطيور سويا في نفس الوقت. ممكن يتساءل البعض انه يحكي يعني رائد شو بيحكي انه كيف بدنا احنا ندمج الطيور سويا. هلا في ناس ممكن انه باخذ طيور على السوق حتى يعني يقوم في بيعها او تبديلها، وممكن ما يبيعها يخلطها مع الطيور في السوق، ويرد بآخر النهار يرجع ويحطها مع طيوره. فهون ممكن يكون انه عنده نسبة
لاصطحاب المرض معاه بنسبة كبيرة جدًا. فهون بدنا نكون إحنا حذرين من حيث إنه كيف بدنا نشتغل على الوقاية. طبعًا إخواننا الأعزاء، من الطرق الثانية والطرق يعني الأساسية في الوقاية من هذا المرض، اللي هي الطريقة يعني اللي زي ما حكيت أنا، إنه كيف بدنا نهتم في موضوع النظافة. هلأ نظافة القفص بشكل عام وتعقيمه يجب أن يكون دوري. كذلك الأمر علينا يعني الاهتمام بموضوع الأعلاف، إنه إحنا الأعلاف هاي لازم نقدّمها تكون مُعقّمة، تكون يعني ما فيها نسبة رطوبة، يعني تكون الأعلاف جافة 100%، يعني مُنتقاة من مكان فعلًا يكون مكان يعني مخصص لبيع الأعلاف، يعني مخزّن بطريقة صحيحة، بطريقة علمية. هذا الشيء يعني إذا إحنا اتّبعناه إن شاء الله طيورنا ما راح تُصاب بهذا المرض. كذلك الأمر إخواني الأعزاء، يجب الانتباه والانتباه بحذر إلى يعني الخضروات المقدمة للطيور بشكل عام. هلأ هناك يعني يعني من يعتقد إنه الطير إذا إحنا قدمنا له على سبيل المثال يعني قطعة تفاح، قطعة التفاح هاي قد تكون مصابة ببعض الخمج. طبعا هاي الأخماج بالنسبة للخضروات بشكل عام تكون عبارة عن فطريات، يعني هنالك فطريات في الخضار لا تظهر بالعين المجردة. فإذا إحنا ما كنا معقمين 100%، هاي الخضار قد يعني ممكن إنه نصطحب لطيورنا المرض بإيدينا. طبعا بدنا نحكي عن الفطريات، يعني شو البيئة اللي بتناسبها في أمعاء الطير، البيئة المناسبة اللي بتكون يعني ملاذ آمن لتشكل هاي الفطريات ونموها حتى تحدث هذا المرض. هلأ من البيئة المناسبة إنه عدم وجود مادة حامضة في الأمعاء. يعني الطير إحنا ما تعودنا نعطيه خل التفاح بشكل دوري. على سبيل المثال يعني لو كل أسبوع قدمنا خل التفاح إحنا مرة أو مرتين، يعني في الشهر 4 5 مرات، بنضمن إنه دائما وأبدا نكون إحنا رافعين نسبة الحموضة في أمعاء الطير. إذا ما توفرت هاي الأمور فبكون الطير معرض إنه يصاب بمرض الميجا بكتيريا. طبعا إخواننا الأعزاء بدنا ننتبه كمان، في عنا شغلة أساسية، إنه الماء المقدم للطير. هلا الماء ممكن انه يحتوي بكتيريا وممكن يحتوي فطريات بنفس الوقت. فبدنا نتأكد دائما وابدا من مصادر المياه المقدمة للطيور. هاي المصادر ضروري انه ننتبه لها انها تكون مياه معقمة نظيفة 100%، نقوم بتغييرها. يعني أنا بفضل إنه الطير كل 24 ساعة تتغير المية وتغسل المشربية. هلأ بدكم تسألوني شو السبب؟ هلأ يعني المشربية بشكل عام، حتى إذا كانت هي يعني في القفص أو في السلاكات، معرضة لأشعة الشمس. هاي الشمس بتعمل على عملية أكسدة للمياه، وممكن إنه يتربى فيها طحالب. يعني اللي بلاحظ منكم إنه مرات المشربية، خاصة الناس اللي يعني مثلا نحكيها بشكل يعني بصراحة، إنه بكون إنسان مهمل وكسول، ممكن إنه يتعاجز يغير مشربية المي، بخليها عند الطير كل 4 5 أيام، لما تفضى بروح بغيرها. بعد فترة بلاقي الطحالب تكونت في هذه المشربية. وهاي الشغلة بتدل على إنه ممكن الفطريات تتعيش في الماء وتنتقل لأي كائن حي بيشرب منها. طبعا اخواني الاعزاء، هلا انا راح اتطرق لموضوع العلاج. احنا حكينا عن الوقايه بشكل عام، وبعتقد اني ما خليت اشي الا ذكرته ممكن يكون سبب في يعني من اسباب اللي ممكن انها تؤدي لمرض الميجا بكتيريا. هلا راح نتكلم عن العلاج بشكل عام. يعني العلاج بكون بسيط اذا احنا اكتشفنا الحاله منذ البدايه. يعني اخواننا الاعزاء، احنا كيف بدنا نكافح هاي الفطريات؟ هلا الفطريات هاي انك انت تعطيها مواد يعني زي المضاد الحيوي او مواد سامة انها تقتل هاي الفطريات، بكون هذا الاشي صعب جدا، ومش وما بكون هو الحل المناسب للتخلص من هاي الفطريات. الفطريات معروفة انها ما بتعيش في الوسط الحامضي، يعني وسط حامضي الفطريات ما بتتعايش معاه. فهون احنا بنقضي على المرض. ولكن المشكلة الرئيسية في القضاء على هذا المرض انا راح احكي لكم اياها في المقطع التالي. هلا اخواننا الاعزاء، من المعروف انه احنا لما بدنا نقدم للطير مادة النستاتين اللي هي المادة الفعالة للقضاء على الفطريات، او بدنا نقدم خل التفاح، او بدنا نرفع درجة الحموضة في امعاء الطير. هلا هاي الشغلات كلياتها بتسوي عند الطير زي موضوع دايت، يعني بتعمل عند الطير تنشيف للجسم، وبتخلي الطير حتى انه ممكن يوصل لمرحلة التسييف، نتيجة انه الاحماض هاي كلياتها
بتخلّي يعني الأكل يصير بالنسبة للطير غير مُجزي وغير فعّال، يعني ما بيعطي الطير صحّة. فعلاج الطير راح يعني السلبية تبعته إنه راح الطير يوصل لمرحلة التسييف، خاصة إذا كان الميجا بكتيريا بشكل كبير وبدها وقت طويل حتى تتعالج. طبعًا وأخواننا الأعزاء كمان حتى إحنا يعني يكون الموضوع شامل. آآ بالنسبة للسيروم، هلأ السيروم مادة سُكّرية. طبعًا المادة الوحيدة اللي إحنا المرض الوحيد اللي إحنا ما بنستعمل له السيروم إذا أنتم لاحظتوا، اللي هو موضوع الميجا بكتيريا. أنا ما باقدر آجي أقدّم للطير أي نوع من السكريات إذا كان مُصاب في مرض الميجا بكتيريا. ليش؟ لإنه الفطريات تتغذى، يعني الفطريات تتغذى وتترعرع على المواد السكرية. إخواننا الأعزاء، بدنا نحكي هسه بشكل عام عن الحالة اللي نزلت على المجموعة، اللي هي حالة الفرخ ابن 4 أيام أو 5 أيام مصاب بالميجا بكتيريا. هلا الفرق هذا كيف احنا بدنا نبلش علاجه؟ رح نبلش علاجه طبعا عن طريق الاب والام في الدرجه الاولى، كون هم المصدر الوحيد يعني لرزقه لهذا الطير اللي هي الام بشكل عام. فبدنا نقدم احنا للطيور اللي بتطعم الفرخ هذا، بدنا نقدم لها ماده النستاتين ال- او الميكوسات، يعني الماده الفعاله اللي بتعمل على التخلص من هاي الفطريات بشكل عام. هلأ بالنسبة للفرخ الصغير، الفرخ الصغير يعني إنك أنت تيجي تشتغل عليه كعلاج بشكل مباشر، بدك تكون حذر. لأنه الفرخ يعني حديث الولادة مناعته قليلة جدا، جسمه ممكن ما يتحمل، جسمه ما بتحمل مادة إنك أنت تيجي تعطيه مادة ترفع حموضته بشكل مباشر. فإذا أنا جيت وضعت نقطة مباشرة بفم الفرخ، يعني ممكن تأثر عليه بشكل سلبي. فيستحسن في هاي الحالة إنه تخفف، يعني أنا بدي أستعمل على سبيل المثال القطارة حتى إني أجي أحط في ثم الفرخ مادة النستاتين. فشو باجي بعمل؟ أنا بحط مثلا نقطة النستاتين وبعبي القطارة، بسحب مية معدنية في نفس القطارة هاي، يعني بحاول أعمل مزج، يعني بخفف نسبة النستاتين في القطارة، وبعطي الطير أنا كل 3 ساعات نقطة واحدة فقط. طبعا إخواني الأعزاء، يعني سبحان الله، من المعروف إنه استجابة الفرخ للعلاج أو للفيتامين أو لأي شيء أسرع من استجابة الأبوين أو العصافير أو الطيور بشكل عام، الطيور الكبيرة. ليش؟ لأنه الفرخ هو بجسمه، يعني معروف إنه الفرخ معاه 21 يوم حتى إنه جسمه يكتمل. فسبحان الله بتكون المادة هاي فعالة على الفرخ أسرع من الأم والأب. يعني ممكن إنه الفرخ يشفى من هذا المرض قبل أمه المصابة. فهمتوا علي شباب كيف؟ لأنه جسم الفرخ الصغير بتقبل كل شيء بنعطى له وبحوله لفائدة 100%. طبعا إخواننا الأعزاء، في ملاحظة هون لازم ننتبه لها تماما 100%. هلأ بالنسبة للفرخ المصاب بالميجا بكتيريا، راح يكون طبعا برازه يحتوي هذا المرض أو هذه الفطريات. فاللي بده يعني صاحب الطير بده ينتبه إنه تحت الفرخ يضع يعني ورقة منديل صحي أو ورقة فاين، أو يعني ما بعرف باللهجات الثانية شو بسموها، كلينكس. ليش بده يحط تحته؟ وكل يوم بيومه يحاول، يعني مش يحاول، لازم يغير هاي الورقة الصحية، حتى انه براز الفرخ هذا الذي يحتوي على الميجا بكتيريا يعني ما يتم. اول شيء يعني هو الام عادة في اول الايام بتتناول هذا البراز وبتحوله لمادة يعني بتستفيد منها، ولكن هاي المادة راح تكون مصابة، فممكن تضر الام بشكل مباشر، وممكن انه يكون المرض منتشر حول العش نفسه. طبعا اخواننا الاعزاء، وبعد ما انه احنا ان شاء الله نشعر انه الفرخ بلش يتعافى، يعني بدنا نكون حذرين انه نقدم بعدها، يعني بعد ما انه الفرخ شفي وان شاء الله يكون الفرخ طلع من العش وكبر، بدنا نكون حريصين على دائما وابدا انه نضع خل التفاح في الماء للفرخ هذا حتى انه يكبر، يعني حتى يصير عمره شهر وشهرين و3 اشهر، انه دائما وابدا كل اسبوع الفرخ هذا لازم يشرب مرة خل تفاح ومرة ليمون.
يعني مرة إحنا بنقدّم خل التفاح في المي، ومرة بنرُد بنقدّم الليمون في في ماء الشرب للفرخ هذا، حتى نضمن إنه عدم يعني عودة الميجا بكتيريا لهذا الفرخ.